يابا السلام عليكم. اليوم انا طبعا جاي يم صديقي علي الدراجي، ماشي. فقلت له يابا الجو بارد، قوم شغل لنا هاي. ادري هي بلازما وخالها قدامنا، يابا ذاك ال wire قوم شغلها. يقول لي الدقمه هنا مثل ما تلاحظون مشتغله، بس المشكلة هنا ماكو، ليش ما ادري. قوم شغلها لخاطر ربك، قوم قوم، ايش بيك البرد كتلنا، قوم شغلها خاطر الله، ايش بيك؟ صديق كذب ما تقول لي. حرك ال wire شوف شو تسوي. اشتغلت؟ لا. هسه؟ ما اشتغلت. هسه؟ ماكو. شو السالفة؟ والنوب المشكلة اللي قلت لك يقول لك كهرباء، انا مأسس البيت كله. هسه ما اشتغلت؟ لا. شو اسوي لك؟ انا اقوم اشغلها، وقف تعال هاك صورني. عم ما يعرف انا اشغلها. صدق صدق وانت هاي تقول اشتغل ولا هاي غير كلبه، هاي غير كلبه باعلها.